أيام زمان كان كل شي غير، كانت حياتنا وتفاصيلها مختلفة، ومثل ما في شغلات كتير تغيرت، في شغلات ضلت مثل ما هي بس تطورت وصارت أحسن، مثل طعم الجبنة اللي أكلناها من زمان وعم ناكلها اليوم. جبنة العواسي، الطعم الأصيل من جيل لجيل.